قال أذكركم بما حكيت لكم عشرات المرار ولكني لا أمل، لأن ذكري له وذكراه في قلبي تحيي إيماني أيها الإخوة. قال أحدثكم أيضا بما حكاه أحد فضلاء وصلحاء متأخري فقهاء الشافعية، الشيخ محمد الحفار، توفي قبل سنين عديدة، ربما 2 أو 3 سنوات، رحمة الله عليه. العالم السوري الجليل من تلاميذ مولانا أبي النصر ابن الشيخ محمد سليم خلف النقشبندي، أبو النصر النقشبندي، ولي الله الكبير الجليل العالم العلامة الحبر الفهامة. الشيخ أبو النصر كان تلميذا له وكان من أصغر تلاميذه. يقول الشيخ الحفار عن نفسه، يقول لما ذهبت إليه أول مرة في حياتي أسمع بمولانا الشيخ أبي النصر، قال ذهبت إليه وكنت صغيرا جدا غلاما حدثا، والمجلس غاص ملآن بالمشايخ وطلاب الصلاح وطلاب العلم، ملآن. هذا طفل صغير يجلس هكذا في جانب منتحي ناحية. قال فلما انفض المجلس وأردت أن أقوم قلت في نفسي لا بد أن أترك شيئا إذا رآه الشيخ ذكر مجلسي وموقعي، فربما ذكرني بدعوة صالحة تسعدني في الدنيا والآخرة. الناس فهمانا طبعا، دعوة رجل صالح خير لك من أشياء كثيرة يا سيدي، وأنت قد تدعو 100 سنة ولا يستجاب لك لأنك لست من الصالحين. هذه المشكلة. قيل الإمام جعفر الصادق عليه السلام ابن رسول الله يا أبا عبد الله، رجل يقول له مرة ما لي أدعو ربي ولا أرى الإجابة؟ قال لأنك تدعو من لا تعرف. الله أكبر. وقال ربكم ادعوني ادعوه، لا تدعو هواك، لا تدعو مصلحتك، لا تدعو غضبك، لا تدعو حزبك، لا تدعو شهوتك، لا تدعو وهما أفهمك شيطانك أنه هو الله، ولذلك تستجيز أن تدعوه بظلم عباد الله. ما رأيك؟ وتستجيز أن تدعوه بلعنة صالحي عباد الله. ما شاء الله عليك، هل عرفت الله؟ مسكين أنت تدعو وهما، تدعو صنما، لذلك ايأس أن يستجاب لك، ايأس أن ترى الإجابة. جعفر الصادق كلمة واحدة قال لأنك تدعو من لا تعرف. الله يقول ادعوني ادعو الله، أنت تدعو شيئا آخر، تظن أنت تعرف من الله اسمه الله، هذه الحروف فقط، صح؟ لا تعرف الله لا إله إلا هو كما تعرف إلينا. ومرة أخرى أتاه جماعة يا أبا عبد الله لما ندعو ولا يستجاب لنا؟ قال لأنكم لم توفوا لله بعهده، والله لو أوفيتم له لأوفى لكم. قال تعالى وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم. لم توفوا لله بعهدي. ماذا قال تعالى في آيات الصيام الجليلة؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. هناك رجال وإماء نساء يعيشون بيننا، كلما أراد شيئا وألح في الدعاء يرى الفلاح قبل الصباح. ما رأيكم؟ وأقول لكم مؤكدا مداهش، وعزة الله مداهش يدهش لها من خبرها وعاشها وذاقها. كيف طيب؟ ليش؟ مرة ومرتين وثلاثة وأربعة وخمسة ومئة ومئتين. لماذا؟ لأن الله يبعث رسالة يقول له أنت عبدي، أنت تدعوني، أنت استجبت لي ولبيتني، أنا أيضا بدوري أستجيب لك وألبيك. لبيك عبدي. لا يعنيني أن يقال فيلسوف ومفكر كل هذا يعنيني. أنا يعني أن أكون عبد الله وأن أدلكم كيف تكونون عبادا لله. أنا أريد لكم ما أريد لنفسي. سأكون أنانيا وكذابا وبخيلا إن أخفيت عنكم الحقائق. يا أحبابي هذه حقائق، بعزة جلال الله حقائق معيشة. دعوكم من الكذابين، دعوكم من المحجوبين المحرومين، والله إنهم محرومون. أسأل الله أن يكشف عنهم وأن يصلهم، وإلا هم محرومون يشوشون قطاع طرق على الله. مش عدنان لا يعنيه، عدنان أكثر واحد يغري الناس بسبه ولعنه وزندقته. لا يعنيني أنا من أنا غابر، أنا راحل، أنا سريع الزواج، لا يعنيني أن تعرفوا الله، أن تعيشوا بسعادة حقيقية بالوصلة بالله. اتصلوا بالله، كونوا مع الله، اطلبوا الله، لا تطلبوا الكذب والتمثيل والمظاهر.
الدين ليس مظاهر، الدين ليس قشورا، ليس طقوسا، ليس لباسا ولحا. الدين قلب. ألا إن التقوى ها هنا 3 مرات مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله. نعود إلى مولانا الشيخ محمد الحفار رحمة الله على روحه الطاهرة. يقول: المهم وأنا منتحن في ناحية هكذا في طرف الغرفة استخرجت منديلا، ما كانش في تشنتوخر طبعا، لا منديل قماش، منديلا، ووضعته من غير أن يراني أحد أو يحس بي أحد تحت المرتبة، وقلت أذهب. بعد ذلك حين تقم الغرفة ويعاد ترتيبها وتهيئتها قد يرى الشيخ المنديل حين ترفع المرتبة، فإذا رآه ربما تذكر أنني كنت أجلس في تلك الناحية فيدعو لي. يقول الشيخ محمد الحفار الرجل الصالح الفقيه الشافعي الجليل المعمر رضوان الله عليه، يقول: لا والله، حين قام الناس وقمت وأردت أن أنصرف نظر إلي الشيخ قدس الله سره وقال: يا بني يا محمد نذكرك بلا منديل، يا بني نذكرك وندعو لك بلا منديل. كيف عرف؟ كيف شعر؟ لا إله إلا الله. يأتيك غبي محجوب وملحد، طبعا الملحد الذكي هذا عقله أينشتاين، لأنه يقول لك رمقه، يا سلام، شافه وفهم عنه، عنده ذكاء عاطفي. أصلح الله عاطفتك، أصلح الله قلبك يا محجوب، يا مسكين، مسكين تايه، ستندم على هذا، وأسأل الله ألا تندم، أسأل الله أن يسعدك أيها الملحد المسكين، من القوم السدى، من القوم الضائعين الضياع، ضعتم ووضعتم يا مساكين دون أن تشعروا. لكن الذنب ليس كله عليكم، بعضه عليكم وأكثره عليهم، على مشائخ السوء، على مشائخ الإرهاب والتزمت والقتل والتكفير يا إخواني. فتأثر هذا الولد جدا وأصبح من تلاميذه. هذا الشيخ نفسه هو عاد يحكي الشيخ محمد الحفار كرامة من أعجب كرامات هذا العصر الذي عشنا فيه، من أعجب كرامات القرن العشرين، ويشهد عليها المئون من أهل حلب ومن ذوي مجلس الشيخ، من أصحاب مجلسه وحضوره. يأتي رجل مع امرأته ومعه رجل آخر يحتملان في بطانية كاربت فتاة مقعدة، لها مقعدة زهاء 20 سنة، من 20 سنة مقعدة، ما في شيء، انتهى كل شيء تليف، لا تقول لي عضلات، لا تقول لي أوتار، لا تقول لي، كله انتهى، كل شيء انتهى، ما في، مستحيل، علميا مستحيل. يدخل، قال الشيخ: ما هذا؟ قال: يا شيخنا، يا مولانا، يا شيخ أبو النصر، هذه ابنتي فاطمة مشلولة من 20 سنة، نحن نستغيث بالله ونتبرك بك وبدعوتك الصالحة، ادعو ربك لها. قال: يفعل الله ما يشاء، الله المستعان، ضعوها هنا. ومعه عكاز الشيخ قدس الله سره، وضعها عليها. هذه ليست في الكتب، ليست قبل 1000، ليست قصة أبي عثمان الحيري، قصة في حلب رآها المؤون وعاشوها، ومنهم الشيخ الحفار. المهم قال: ضعوها، وضعوها. أخذ الشيخ عكازه ووضعه عليها وقال: يا ابنتي يا فطوم، قولي أشهد أن لا إله إلا الله، فقط كلمة توحيد. قالت: قولي ورائي وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قالت: وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال: يا ابنتي يا فطوم، قومي وأحضري لي من الغرفة الثانية أبريق الماء، أبريق الوضوء. قومي، مشلولة من 20 سنة، أين نعيش؟ هل نحن في عصر الأنبياء والمرسلين؟ إيش اللي بصير؟ يقول: كل من حضر وقامت فطوم على رجلين تسعى، كل الألسنة عقلت، كل الألسنة عقلت، أخرس الناس. مشهد ممكن بعض الناس اللي يتأثر جدا ممكن يموت من الرهبة الإلهية، مش معقول. قامت فطوم ودخلت الغرفة، رأتها أمها، جنت طبعا، وحق لها أن تجن، جنت. قامت أمها وقد اختلط عقلها وجنت، زايلها عقلها، وتقول فطوم تمشي، فبدت تحكي كلاما كما يقال كلام غير صاحي، غير واعي. وذهبت فطوم كالمسرنمة، كالذي يمشي نائما، وجابت الإبريق وعادت إلى الشيخ. قال: بارك الله فيك يا ابنتي يا فطوم، عودي إلى مجلس النساء. وكان الشيخ لا يسمح بالاختلاط حتى في المجلس، غرفة النساء غرفة الرجال. فتململ الزوج، قال: يا مولانا. قال: ما هناك؟ قال: فطوم. قال: ما بها؟ قال: جنت. ضحك الشيخ، تبسم
وعلى فكرة لم أجد وليا لله والله العظيم إلا وروحه خفيفة ومرحة وهو رزين ثقيل. والله لا يعرف في أولياء التجهم والتمثيل والافتعال والتقعر في الكلام طبعا، أبدا أبدا، عفويون طبيعيون كأنهم أطفال، وهم أطفال الله كما قال المسيح: هم أطفال الرب لا إله إلا هو، لصفائهم وبركتهم وطهارتهم وصدقهم مع الله ومع الناس ومع نفوسهم وضمائرهم. اللهم أعد علينا من بركاتهم، اللهم لا تحرمنا، وأعطنا كما أعطيتهم يا رب العالمين. قال: كنا بفطوم صرنا بأم فطوم. ينكت الشيخ: ائتوا بأم فطوم، أتوا بها مجنونة وتقول نفس الكلمة: فطوم تمشي فطوم. جنت المرأة. قال: يا أختي اجلسي. جلست المرأة مباشرة، وضع العكاز عليها. قال: قولي لا إله إلا الله. قالت كلمة التوحيد. اللهم اقبضنا عليها غير مبدلين ولا مفتونين ولا فاتين ولا مغيرين. قولي محمد رسول الله. قالت محمد رسول الله، فسكنت وعاد إليها عقلها كأحسن ما يكون، وانتهى كل شيء. قدس الله سر مولانا وسيدنا أبي النصر النقشبندي وشفعه الله فينا.